خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. خلق فعل ماض مبني على الفتح، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. السماوات مفعول به منصوب وعلامة نصبه الكسرة بدلا من الفتحة لأنه جمع مؤنث سالم. والجملة الفعلية خلق السماوات داخلة في صلة الموصول الذي في الآية الكريمة السابقة لا محل لها من الإعراب في قوله تعالى هو الذي خلقكم. خلق السماوات والأرض، الواو عاطفة، الأرض معطوفة على السماوات منصوبة وعلامة نصبها الفتحة الظاهرة على آخرها. بالحق جار ومجرور متعلقان بحال محذوفة من السماوات والأرض، أي ملتبسة بالحق أو بصفة لمفعول مطلق أو لمصدر محذوف، والتقدير خلقا ملتبسا بالحق أي بالغرض الصحيح والحكمة البالغة. وصوركم، الواو عاطفة، صور فعل ماض مبني على الفتح والفاعل ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو، والكاف ضمير متصل ضمير مخاطبين مبني على الضم في محل نصب مفعول به، والميم علامة جمع الذكور. وجملة صوركم لا محل لها من الإعراب معطوفة على الجملة الاستئنافية. فأحسن، الفاء عاطفة، أحسن فعل ماض مبني على الفتح معطوف بالفاء على صور، فأحسن صوركم. صور مفعول به منصوب على نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، وصور مضاف، والكاف ضمير متصل ضمير مخاطبين مبني على الضم في محل جر بالإضافة، والميم علامة جمع الذكور. وجملة أحسن لا محل لها من الإعراب معطوفة على جملة صوركم. وإليه الواو استئنافية، إليه جار ومجرور متعلقان بخبر مقدم. المصير مبتدأ مؤخر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. وجملة إليه المصير لا محل لها معطوفة على الاستئنافية.